أنا ريم الأنصاري ودي بودكاست في عالم موازي. النهاردة معايا حد أنا بالنسبة لي أنا بيضحكني أوي. هو مختلف جدًا. معايا كوميديان وcopywriter محمد مولى. هاي، أهلًا، إزيك يا محمد؟ مقدمة أكبر مني دي. عامل إيه؟ كله تحفة، إيه الأخبار؟ كله زي الفل. طيب بُص، أنا عندي tradition كده في البودكاست إن أنا دايمًا بابدأ بسؤال. السؤال ده بيخلّي الناس تبقى grounded أكتر كده وتبقى in touch شوية مع اللي جواها يعني. يالّا بينا. آمم، أنت النهارده ممتن لإيه؟ السؤال إيه أكبر الحاجة اللي مني أنت مبسوط بقى. مبسوط بيها في حياتك، حاسس إنه كويس إن أنا عملت كده، أو كويس إني ما إمم، عملتش كده أو whatever، إيه أنت ممتن لإيه؟ هاقول لِك ممتن إن أنا عِشت حاجات كتير. عِشت حاجات كتير يعني حتى شغلانات كان نفسي أجرّبها، أيام معيّنة كان نفسي أعيشها، عِشتها كلّها. فباقول يعني لو ربنا خلاص حتى لو ما عرفتش أكمّل في الfield اللي باحاول أكمّل فيه، الحمد لله أنا عِشت كل experience كنت عايز أعيشها. برافو، فالحمد لله، فدي أكتر حاجة دايمًا بافكّر فيها يعني. حلو. إمم. طيب هاخدك ورا شوية بقى، إمم، وأنت صغير، أنت كنت الطفل اللي هو الشقي اللي عايزين يقعّدوه يسكتوه، والّا أنت الشاطر؟ لإن أنت إمم، كنت في طِب طب يعني. كنت مين بقى؟ لأ أنا كنت مُدمن إني أperform يعني أخلّي الناس دايمًا تضحك من وأنا إمم، طفل، فهي دي كانت المشكلة، فكنت أعتبر شقي بسبب ده، اللي هو لازم أخلّي الناس تضحك، وده بدأ لإن أنا أصلًا كنت وأنا في الحضانة هادي خالص جدًا، وكانت الحضانة دي بتاعة مدرسة أمي نِفْسها إني أخشها أوي، فكانوا هيرفدوني من كتر ما أنا مش بinteract. فخلّتني ألِف على الفصول أمثّل سكتشات وأوزّع عليهم بونبوني وحلويات وكده، من ساعتها بقى أنا أدمان ما سكتّش تاني. ندمت. هي نفْسها ندمت والمدرسة ندمت طب بس حلو، يعني بدأت بحاجة إن هي خايفة إن أنت المدرسة يطردوك، آه، وانتهت بإن ده اكتشفت بقى جوّه نفسك من ساعتها الحتّة بقى، دي. حلو، يعني أنت من قبل ما تخش الجامعة وأنت مكتشف الحتّة دي الtalent دي عندك. أنا already كنت يعني كنت بدايتي خالص إن أنا كنت بابقى على التلفزيون الأرضي، مع مُخرِج وصحفي يعني فاضل اسمه أستاذ وجيه حسين، يعني هو يعتبر أول حد اكتشفني، وبرضه كان من مكتشفين أحمد حاتم. هو يعني أنا وأحمد أستاذ وجيه ده حاجة كبيرة عندنا جدًا، كان بيخلّيني أنا بس مش عارف أحمد كان بيعمل معايا إيه ساعتها بس كان بيخلّيني أنا على التلفزيون الأرضي أمثّل جحا، أمثّل بكّار، أعمل أمين إمم، شرطة بيمشّي المرور. كده، وبعدها خلّاني أعمل مسرحية كل ده وأنا في الصغير خالص، مسرحية باللغة العربية الفصحى، عملناها على مسرح جامعة عين شمس، ما كانش فيها غير 2 ممثلين بس، كان أنا وأختي، بس هو ده إمم، كان الcrew كان بابايا بيقف على باب المسرح يدخّل الطلبة بالعافية، كانوا أوكي. بيخشوا برضه ما بيفهموش حاجة جوّه كانت جد أوي وطفلين بيعملوها، طفل وطفلة يعني، من ساعتها بقى ده يعني ده وأنا طفل بقى قعدت أحاول، أحاول، أحاول لحد لمّا دخلت الجامعة بقى بدأت أعمل content. أوكي. يعني أنت من قبل ما تخش الجامعة وأنت مكتشف الtalent دي، طب ليه دخلت؟ أنا عارفة إن أنت كنت جايب مجموع كبير، أنا آه. سمعت القصة دي. بس ليه ما دخلتش حاجة في الحتّة اللي أنت عايزها من الأول؟ ما أنا هاقول لِك بقى. أنا كنت لمّا بقى يعني دخلت في ثانوية عامة، أنا كنت باعمل مسرح في المدرسة كل سنة، وكانت اللي بتعمل كان مسرح بالفرنساوي، كانت اللي بتعمل المسرح في المدارس الفرنساوي هي مامتي أصلًا، ولمّا دخلت مامتك مُدرِّسة في المدرسة. لأ، هي مامتي مذيعة في الراديو بالفرنساوي، بس كانت بتعمل في زي فريلانساية كانت أوكي. بتنحت. برضه. فكانت بتخلّيني أعمل مسرحية كل سنة طبعًا عشان ابنها كانت بتدّيني البطولة، وبعد كده لمّا جينا دخلنا ثانوية عامة بقى وقّفت إنها تعمل مسرح أصلًا عشان ما اخشش المسرحيات، فما كنتش عارف أعمل يعني ما فيش بقى كان ساعتها أصلًا ثقافة الcasting ولا workshops التمثيل ولا ما كانش فيها غير المعهد، وعايز أحاول أخلّي الناس تشوفني، فبدأت أعمل content على الفيسبوك، كان ساعتها الفيسبوك هو الحاجة، إمم. عملت page اسمها واتش مولا. وكنت لازق على عربيتي من ورا واتش مولا وعامل كروت كده عليها واتش مولا باوزّعها على الناس في الشارع في سناتر الدروس وكده وفشلت فشل ذريع، فكنت مُحبَط، إمم. فجِبت المجموع 95% قُلت ما الpage واتش مولا دي ما حدش بيشوفني فيها خالص، فخلاص أخُش بال95 دي طِب أسنان، أهو يبقى هي حاجة مضمونة وخلاص، وبعدين في الآخر ولا خدنا طِب أسنان ولا خدنا التمثيل. أنت ما اشتغلتش دكتور خالص.
لأ ما لحقتش، يعني ممكن أقول لِك حاجة باعلنها إن أنا راجع طِب أسنان أخلّص امتياز الفترة أوكي، دي بقى، يعني متأخّر كويس. لأ بس يعني كويس. الناس اللي هيبقوا معايا دول هيبقوا دول يعني ممكن يبقى التقيل عليّا أنا أصغر منّي سِنًا دول. بس كويس إن أنت خدت الdecision ده بعد أصلًا ما اتشهرت كمان، يعني يعني كنت ممكن تكبّر دماغك بقى يعني. لأ، ما أنا بيني وبينِك قُلت لأ أكمّل برضه قصص كمان الواحد يشوف حاجات بالضبط، مجال حلو يعني. بالضبط آه، دكتورة جلالة القدر برضه طلعت لنا طالعة من بيها الجامعة يعني فيا عالِم بقى إيه اللي هاشوفه. المرّة دي هتطلع لنا بحاجات تانية. طيب ومامتك بقى وأهلك ما كانوش معارضين إن أنت بعد ما دخلت طِب أسنان وكده إن أنت تاخد الline بتاع ما أنا الكوميديان؟ هاقول لِك على حاجة، هي جات بالتدريج يعني، لإن هو في الأول أنا لمّا جات لي أول شُغلانة يعني كنت أنا أمّا دخلت الجامعة بدأت أعمل content وابتدى يتشاف، إمم. فكنت فاكر إن الcontent ده هيجيب لي تليفونات فرص تمثيل يعني، فجات لي أول مكالمة من مُنتج كبير يعني من الناس برضه اللي ليهم فضل كبير عليّا اللي هو وسام سيف الإسلام، هو مُنتج كامل العدد ويعني مُنتج كبير وكان مُنتج البرنامج بتاع باسم يوسف، فجات لي مكالمة فأنا ما كنتش مصدق إن هو بيكلمني، فقُلت له: "حضرتك أنت عايزني أمثّل وبتاع؟" قال لي: "لأ تمثّل ليه؟ أنا ما أعرفش أنت عايز تمثّل والّا لأ، أنا عايزك تكتب." وراح حاططني في ورشة كتابة فيها بقى كل الناس اللي بتكتب بقى، كان عمرو وهبة على يعني أحسن ناس بتكتب علّموني، فبدأت أكتب أصلًا جنب الجامعة، فأهلي مش مخضوضين في حاجة، وبعد كده الجامعة زي ما هي، باروح الجامعة وبانجح وكل حاجة، وبعد كده رُحت جات أستاذة رانيا بقى كلمتني عشان أبلة فاهيتا، فرُحت أكتب في أبلة فاهيتا، كان كلّه تدريجي، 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 ولمّا بدأت بقى إن أنا أتشاف على السوشيال ميديا أوي، صحاب أهلي ابتدوا يكلموهم، يقولوا لهم إحنا ولادنا بيحبوه أوي وبتاع، فحبوا الموضوع تقريبًا جات لهم شوية. الموضوع جه بالتدريج أوي، فإيه تدريج، تدريج، يعني كل كام سَنة خطوة، إمم، إمم، بس إمم، لحد لمّا طبعًا لمّا خلّصت طِب أسنان وسِبت امتياز حتى سِبته بالتدريج كده، لإن إمم، أنا كنت في امتياز بس اترفدت منه يعني. أوكي. عملت إيه؟ لأ، ما كنتش باعرف أروح في الميعاد، أوكي. يعني كنت دايمًا كل مستشفى أروح أشتغل فيها ما باروحش في الميعاد الصبح، إمم، ف إمم. يا رب المرّة دي بقى إيه تضبط المنبه. طَب يعني أنت أصلًا بدأت في القصة دي من ناحية الكتابة، وأنا أصلًا مش باحب الكتابة كنت ساعتها، أنا حلمي بس أمثّل. الكتابة دي عايزة برضه ملكات يعني أنا آه. عشان باكتب، الكتابة دي عايزة صبر، ويعني الكتابة دي قصة ما هو برضه. كلّه بدأ بأستاذ وسام بقى، لمّا هو شاف إمم، حاجة من الأفكار اللي كنت باكتبها لنفسي، فقال إني ممكن أتعلّم الكتابة، إمم، فساعتها بقى كان هشام منصور وعمرو وهبة إمم. والناس دي كلّهم علّموني بقى، بس كويس برضه لإنه مفيد بيتهيأ لي إن الواحد ياخد الموضوع 360 كده فاهم، من نواحي مفيد، مختلفة. مفيد كمان طلع يعني هو شغل مستقر أكتر من التمثيل إمم. يعني كواحد ساب طِب أسنان، فكان هو يشتغل copywriter عامةً دي شغلانة ما أنتِ ممكن تشتغلي في صح، شركة حاجة صح، ثابتة، صح. بس. أنت بتعمل stand up comedy إمم، وبتعمل فيديوز اللي هي على السوشيال ميديا وكده، إمم. مين أصعب من وجهة نظرك، إن أنت تطلع قدّام جمهور وتشوف التفاعل كده يعني، أو مين مخيف أكتر؟ طيب أنا هاقول لِك حاجة، زي ما كنتِ بتسأليني أول سؤال خالص أنا ممتن لإيه، فأنا إمم، ممتن إن أنا جرّبت أنواع فنون كتير، إمم، مثّلت مسرح، اللي هو مسرحيات عادية، سواء مسرح الجامعة أو مسرح المدرسة أو مسرحيات لحد دلوقتي، ومثّلت قدّام الكاميرا أفلام ومسلسلات، وجرّبت أمثّل سكيتشات في برامج، عملت كل حاجة، ما فيش حاجة في الدنيا مخيفة وصعبة زي الstand up comedy. إمم، الstand up comedy دي أقصى نوع فَن، أنا ما أعرفش لو في أقصى منّه والّا لأ، بس هي صعبة بشكل غير طبيعي، ومُرهقة نفسيًا بشكل عمري في حياتي ما شُفت حاجة كده، صعبة، صعبة، صعبة بشكل يعني بصراحة مش عارف أبطال الstand up comedians اللي هم علّموني كل حاجة، اللي هم أصحابنا اللي هم في هذا المجال بقى من بدأوه في مصر سنين. من سنين، مش عارف إزاي مستحملين كل ده، ده أنا خلاص مش قادر. stressful ها؟ لا طبعًا مش ممكن، إمم. لا، لا، أنا متخيلة كده، بس قُلت يعني أصل الواحد لمّا مثلًا بيupload فيديو أو كده، حتى لو ما عليهوش تفاعل كتير هيشيله، أو هيشيله، عادي، بس دي ما تقدرش تشيله، يعني لو ما قُلت حاجة ما ما لقيتش فيش. تفاعل أو ما لقيتش من الجمهور والجمهور هتبقى. قاسي، الجمهور قاسي طبعًا، كده، كده، طبعًا، وفي نفس الوقت الجمهور كريم لمّا بتبسطيه، بيبقى بالضبط. حنيّن ساعتها، إمم. بس هي الحلو بتاعها حلو أوي، آه، والوِحِش بتاعها وِحِش وِحِش صعبة، صعبة ما مميت. فيهاش والتحضير ليها، الرعب اللي قبلها، التوتر اللي قبلها ده أصلًا عارفة أنا باحس بمسؤولية برضه لمّا بيبقى في حد أصل أنتِ لمّا تبقي عاملة حفلة بتذكرة ففي حد جاي من مسافة كبيرة أوي وشاري التذكرة ديّة عشان عايز يحضر، في حد كان مكتئب وأمله يضحك، مسؤولية برضه إن طبعًا. الناس ديّة كلّها ت ت ت تحبطيهم، غير بقى إن أصلًا تقولي إفيه مش حلو أصلًا ما بيضحكش، إحراج مش طبيعي طبعًا. لوحدِك. طب بتحضّر نَفْسك إزاي؟
وهل عندك مثلًا plan B لو مثلًا ده ما نفعش ممكن أعمل كذا، لأ هاقول لِك، أنا طبعًا برضه عايز أوضّح إن أنا غير مؤهل إن أنا أتكلم عن الstand up comedy برضه كنصايح أنا يعني مش كنصايح أو كحد عملت كام show professional. في حياتك تقريبًا؟ لأ عملت كتير، يعني بقى لي قُرب ال3 سنين. أنا طبعًا مش باعدّهم بس يعني ممكن يبقوا حوالي 80 يعني مش يعني عامل حفلات كويس، كتير، مش عارف العدد خالص حتى تقريبي يعني. ف ما أقدرش بس ليه أحسبها. بتقول إنك غير مؤهل لو أنت عامل 80 قبل كده هاقول لِك ليه، performance يعني؟ هاقول لِك ليه، لإني أنا دخلت stand up comedy بالصدفة، بالصدفة التامة، وهي إن كان علاء الشيخ دايمًا قبل حفلة كانوا بيعملوا إيفنتات اسمها open mic الناس تطلع تجرّب 5 دقايق. إمم، فكل مرّة كان يقول لي: "يا مولى تعالَ." كان هو ساعتها في الcomedy bunkers دول مجموعة comedians كده، كان يقول لي: "يا مولى تعالَ جرّب." وهي الroom art space ده جنب بيتي أوي. فأقول له: "آه." وبعدين أعتذر، طبعًا لإني مرعوب، مستحيل إمم، أعرف أطلع أتكلّم 5 دقايق دي، وهو شوفي مطلوب منّي 5 دقايق. ففي مرّة قال لي وأنا اتحرجت أقول له لأ، عشان كل مرّة بارفض، فقُلت له: "ماشي يا علاء طبعًا." وخلاص وعامل حسابي إني هاعتذر كمان كام يوم، ونسيت أعتذر. لقيت البوسترات نزلت إن أنا جاي ضيف في اليوم ده وبتاع. حضّرت ال5 دقايق، طبعًا كان الجمهور كلّه صحابي، يعني كنت جاي إمم، بأمِّن نَفْسي، وهي إدمان برضه بنت اللذينة يعني. طبعًا، طبعًا أنا متخيلة، آه. إمم، فليه مش مؤهل بقى؟ لإن أنا باشوف أنا مثلًا مش هاعتبر نفسي stand up comedian غير لمّا أعمل كذا material. أنا برضه كل ده يعني عندي مثلًا say 50 دقيقة material بتتقال، متقسمة بقى الحفلات بابدِّل بينهم. بس لمّا أعمل قدّهم تاني وأعرف أperform فيه بالmaterial الجديدة دي بنفس النجاح كده هاعتبر نفسي comedian حقيقي زي أي comedian في العالم، كstand up comedian يعني. لكن كده أنا باشوف إن أنا ضيف، دايمًا باقول ضيف في هذا المجال يعني. وباحبه ليه فضل كبير عليّا، ليه فضل أكيد، إن هو بعد الواحد تعب وعلّم نَفْسه واشتغل جنب الجامعة وكده بيتقال عليّا blogger وinfluencer. دي حاجات مش عيب يعني، بس أنا بيتشال title ممثل أو content creator أو copywriter الحاجة اللي أنا تعبت فيها، يعني محطوط في شغلانة تانية. فهي كان ليها فضل إنها تدخّلني شوية في خانة الcomedian حاجة قريّبة من اللي أنا باحبه. مش معنى كده إن الحد الinfluencer أو لأ كده ده أكيد لأ، وِحِش، بس بس أنت عايز الحاجة اللي أنت بتعملها، اللي أنت الtitle بتاعي يعني عايزها، الtitle بتاعي، بس. أوكي. طيب إيه أكتر وقت أو إيه أكتر موقف اتعرضت له as a stand up comedian يعني وكسفك أو أثّر فيك أو يعني فاكره دايمًا؟ بُصّي، دايمًا الحاجات المؤثّرة كويس يعني بتبقى لمّا حد بييجي المسدجات اللي بتيجي بعد الحفلة إن حد كان مكتئب والحفلة فرقت معاه أو الكلام ده، هي دي بتبقى أكتر أكيد، حاجة مؤثّرة. لكن المواقف الوحشة ما حصلتش عمرها في حفلات جماهيرية يعني اللي هي بتبقى بتذاكر وكده، إمم، بتحصل في حفلات الcorporates ساعات لمّا بيجيبونا آه، للموظفين أو لو للteam buildings والحاجات دي. لإن مش بيبقى الaudience بتاعِك أوي. فساعات كان الواحد في الأول بيوافق على أي event corporate يالّا نروح نعمل حاجة لموظفين بنك، لموظفين شركة أو كده، لو هم مش في الtarget audience ما بيبقوش فاهمين بقى أي حاجة آه منّي ولا طبعًا، عارفين أنا باقول إيه ولا أي حاجة، بتبقى إمم، إحراج. لأ طبعًا صح الaudience بتاعك مختلف أكيد تمامًا عن آه، الrandom لأ قبل كده وبالذات رُحت لو في بنك أو كده، هم دول برضه محتاجين بيتهيأ لي sense of humor مختلف، ويبقوا عارفين بقى، أصل زمان كانت الإيفنتات اللي بتتعمل لأي موظفين في شركة بتبقى جايبين لهم مغني أو كده، لمّا إمم، الstand up comedy طلعت trending بقوا يجيبوا stand up comedians. فالموظفين يعني بيبقى عندهم expectations وجايبين لنا بقى شارموفرز والّا ديسكو مصر والّا مش عارف إيه، ييجوا يلاقوا واحد طالع بيتكلم من غير مزيكا ولا أي حاجة، فبيُحبط برضه. لأ يكون في عونه يعني. طب أنت إزاي بقى بتقرا الcrowd لمّا بتطلع as a stand up comedian؟ لإن أنت مش بس بتعمل حفلات في مصر، أنت بتعمل برّه مصر. آه، أكيد الcrowd بيبقى ليه مثلًا energy معيّنة بتبقى إمم. إزاي بتقرا ده وعندك مثلًا scripts مختلفة لdifferent crowds؟ اختيار الscript المختلف بيبقى بقى بتوقعات الcrowd، يعني حتى في مصر هنا لو حتى مش هاقارن لِك بلد ببلد. في مصر كل منطقة ليها crowd بيضحك على حاجات معيّنة، ودي كانت حاجة فعلًا، interesting جدًا. إمم، يعني لو أنا عملت حفلة في التجمع الخامس، وعملت حفلة في ساقية الصاوي، وعملت حفلة في الشيخ زايد، كل واحدة من دول ليها نوعية jokes هتضحك أكتر، ما تفهميش ليه، دي غريبة أوي، دي مع إن interesting إحنا جدًا. كمصريين دايمًا متخيلين إن كلّنا دمنا خفيف وكلّنا بنضحك على نفس الحاجات لأ بالعكس اللي يعني بجد والله العظيم ما تفهميش الإفيه بيضحّك هنا وغير هنا غير هنا، ودي بتبقى حاجة غريبة جدًا interesting يعني حاجة حلوة محتاجة research حاجة يعني. محتاجة research فعلًا، والحُكم على الcrowd في الحفلة نفسها بقى بيبقى بنtest بأول comedian يطلع. آه، فدايمًا يبقى السؤال وساعات أنا بابقى أول comedian أطلع، هاقول بالضبط، لِك بقى ساعتها باعمل إيه. بس دايمًا بنقول إيه الجمهور حلو. الجمهور حلو دي اللي هو بيسقّف وبيضحك كتير، يا إمم، إمّا تلاقينا متوترين الجمهور صعب ربنا يستر. إمم، الenergy بتفرق أوي، أوي، أوي في المكان. أكيد،
وساعات يعني مثلًا تلاقي الcomedian الأولاني طلع قال إفيه مش إحنا عادةً ما بنعملش أي حاجة فيها ألفاظ أو كده، بس اللي هي بتبقى حاجة plus 18 سِنّة يعني، مش ممكن أي حد يسمعها بس تلاقي الجمهور اتخض. فتعرفي كده أي حد عنده حاجة كده يروح مموّتها أوتوماتيك على طول من نَفْسه، هي بتبقى كده يعني. هي محتاجة ذكاء برضه. هي صعبة، هي هي صعبة يعني محتاجة تحية ذكاء. لكل الcomedians elite وعلاء الشيخ وكل الcomedians اللي بقى لهم سنين دول أبطال إنهم نفسيًا لسه قادرين. أنا باقول لِك أنا بقى لي 3 سنين أو 3 سنين إلا كمان ولأ صعبة جدًا، إمم. جدًا يعني. وبتحضّر نَفْسك قبل ما تطلع on stage على طول إزاي؟ يعني أول يعني بُصّي، meditation بقى ويوجا والحاجات دي أقول لِك والّا حاجة، بتعمل إيه لأ بالضبط؟ أقول لِك أنا التوتر كلّه ما بيبقاش حتى يعني الواحد عشان بقى عمل حفلات كتير، فليلتها بابقى عادي، إلا لو حفلة كبيرة أوي أو حفلة صعبة أو كده، ليلتها بابقى عادي، باصحى يوم الصبح أول يوم الصبح بقى مش عايز أتكلّم، بابقى بالعن اليوم اللي ما دخلت فيه هذا حدّش المجال. يكلّمني وأفضل كده لحد ما أروح الكواليس، أول أمّا أروح الكواليس لازم خلاص أوتوماتيك تبقي مبتسمة بس متابع. بخوف، باقعد أتحرك ألِف، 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 متوتر. ولعلمِك بعدها برضه بيبقى اكتئاب لعلمِك حتى لو نجحتِ. ليه؟ عشان أنتِ في الstand up comedy دي بتخلّيكِ تحسّي برضه نرجع تاني لنفس نقطة ممتن، إني عِشت حاجات حلوة أوي، أنتِ بتعيشي لو الshow نُص ساعة في مسرح فيه 1500 بني آدم، فأنتِ جرّبتِ تحسّي شعور نُص ساعة ده باكلّمِك كواحد حلمه التمثيل وكده، أنتِ إمم. نُص ساعة super star وبطل عمل، إمم. ومش بطل بطولة عادية، أنتِ لوحدِك، إمم. بتجرّبي الإحساس ده الإحساس ده فيه نُص ساعة، وبتجرّبيه بعد ما الحفلة تخلص والناس بتسلّم عليكِ، تطلعي من المسرح خلاص. ما فيش بني آدم عادي. ما فيش ولا أي حاجة عادي جدًا، تتخانقي مع السايس تعملي حتى منظمين الحفلة مش بتلاقيهم يعني. خلاص بقى. آه، طب مين من الinternational comedians بتحبهم أو أثّروا فيك؟ بُصّي هاقول بتتفرّج لِك أصلًا على الinternational comedians هاقول والّا لِك أنت على حاجة، أكتر هاقول لِك، local؟ والله حاولت إمم. من كتر ما الناس اللي هو إيه، أنت أهبل يا ابني أنت إزاي ما بتشوفش كذا، إمم. حاولت مش باعرف خالص أضحك على insights مش بتاعتنا، إمم. فاهمة؟ هو بيحكي مواقف، بيتريق على celebrity، بيعمل حاجات عاشوها هم، أنا ما عِشتش حاجة، أنا فطران فول وطعمية عادي جدًا، ما عِشتش أي حاجة من اللي هو بيقولها، مش عارف إزاي الناس بتضحك، إمم. وبعدين باحقد عليهم جدًا، باحقد عليهم آه. لإن عندهم بيهزر في أي حاجة، يعني ممكن يشتم، ما ممكن عندهمش limits. ما عندهمش limits. أنا مش باكلمِك limits كسياسة كده، لأ بالعكس على فكرة الرقابة حلوة، الرقابة ما إمم. بتخلّيكيش تقولي لفظ أو كده، بس هو عنده topics أصلًا يهزر فيها، إحنا هنا ما ينفعش نهزر فيها، إمم. يعني هي حاجات برضه ساعات بتبقى إنسانية زي الهزار في الأمراض مثلًا، إمم. أنا باشوف لمّا كذا مرّة حد هزّر من الcomedians الأجانب دول في مرض معيّن، الناس اللي بتعاني مع المرض ده بيضحكوا آه. وبيتبسطوا، بيحسّوا إن هو بيخفف ما عليهم، عندهم tolerance أكتر آه. بكتير. إحنا هنا إحنا الtopics اللي عندنا متبقية لنا sensitivity قليلة أوي. أوي. إحنا sensitive، إحنا مش معنى كده شعوب. باقول نهزّر في الأمراض، أنا لا، باتكلّم لا، أنا فاهمة الtopics قصدك. المتبقية لينا للهزار قليّلة أوي، إمم. ما في يعني خلاص ما فاضلش غير بس أنا باحس إنه يعني برّه عامةً حتى في الكتابة، كتابة إمم. الروايات وكل حاجة، لمّا بتبقى exposed ليهم بتتعلم techniques كتيرة حتى لو مش نفس الtopics، آه، آه، بس تتعلم techniques كتيرة لإن هُم واصلين برضه لحتة أبعد منا. يعني طبعًا. إمم. الstand up comedy shows برّه آلاف البشر، لا، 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 لأ، والtickets مش عارفة بتبقى sold out قبليها بقد إيه، مش بس على فكرة وبيبقى واحد في لوحده كمان مش line up هو واحد لوحده لوحده، آه، ومش بس على فكرة في أوروبا وأمريكا. أنا كنت عايشة في دبي فترة طويلة، حتى في دبي، إمم، دبي فيها shows طبعًا، بالهبل. طبعًا، طبعًا. وإيه مش shows بس الكبيرة، يعني جنب بيتي كان في مكان صغير كده كل كام يوم في حد بييجي إمم. بيعمل performance فظيع يعني. هُم في كل البلاد عامةً الstand up جامدة، وبالذات في أمريكا في stand up comedians طبعًا اللي هُم المعروفين عالميًا، محترفين لدرجة جامدة جدًا، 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 بس أنا باقول لِك كبقى ضحك أنا مش باعرف أفهمهم، يعني أيوه ممكن فاهمة، كمان ضعف لغوي نكاتهم مختلفة آه. عننا والcontext بتاعهم مش باعرف مختلف عننا. أفهم وأنا برضه عشان كنت مدرستي فرنساوي، ففي الEnglish ضعيف أصلًا، إمم. فحتى مش فاهم يعني باقرا بيتهيأ لي ما فيش الإفيه stand up comedians فرنساويين. لأ بيتهيأ لي أنا رُحت عملت عامةً آه حفلة بجد؟ في باريس، بس كانت بالمصري، إمم. فكانت كان فيها مصريين وتونسيين ومغاربة وكده، إمم. كانت حلوة جدًا عامةً، بس والمش مصريين بيتفاعلوا مع النكت المصرية العرب بيحبونا، إمم. العرب بيحبوا الإفيه المصري أوي، أوي، أوي لو فهموه، يعني لمّا حضر لنا مغاربة ومن تونس وكده كان بس مش فاهميننا أوي. صعبين أوي شوية، لازم نتكلّم بالنسبة لهم اللغة بالراحة، صعبة. لازم نتكلّم بالراحة. لكن الإماراتيين والكويتيين والسعوديين لأ، اللي بيحبّوا يعني باشوفهم مبسوطين في حفلاتنا يعني. لأ هُم عامةً آه، مصر عشان معروفة دايمًا بالتلفزيون والسينما من زمان، آه، فاللغة بتاعتنا أسهل لغة آه، بالنسبة لهم. طيب وفي رأيك مثلًا
ليه في مصر ما فيش حاجة زي مثلًا sitcoms؟ يعني أنا باشوف إن العرب نفسهم بيتفرّجوا على sitcoms كتيرة، إمم، أوكي، وبنحبها وبنتفرّج عليها سنين، يعني أنا مثلًا باتفرّج على friends بقى لي آه طبعًا. 200 سَنة بجد يعني، وكان في تجارب بسيطة للsitcoms مثلًا في مصر، بس مش تجارب حقيقية يعني. بُصّي، أنا هاكلّمِك هنا بقى بوجهة نظر جمهور إمم. عادي، لإني طبعًا غير برضه يعني ما آه وصلتش طبعًا، لحاجة أنت تخلّيني أنت أقول مش اللي هو الexpert في مش الحتّة هاقول لِك بقى دي. أنا لسه ما جاليش ورق ساتكم ما فيش ورق بييجي بس مشكلة ورق. لأ، بس بوجهة نظري كجمهور إن إحنا في مصر أشكال الحاجات الformats بتاعتها ثابتة أوي، التيمات اللي الجمهور بيحبها الناس ثابتة عليها، يمكن ده مؤخرًا ابتدى يتغيّر اتغيّر لمّا شوية. بنشوف منتجين بيشتغلوا مع الشباب وبيشتغلوا مع ناس وجوه جديدة وبيعملوا حاجات حلوة وكده، فأنا أتوقع إن الفترة الجاية عامةً هيبقى فيها أنواع حاجات كتير جديدة، لإن الناس زهقت، الناس زهقت أوي بجد. حتى المسرحيات اللي هي كانت إمم. حاجات بتاعة شعوبنا من آه. وإحنا صغيرين يعني إمم. متعودين على المسرحيات، ما بقاش في مسرحيات اللي هي الكوميديا اللي كان الناس تقعد إمم. تستناها. وبرضه أتوقع إن الفترة الجاية المسرح هينتعش المسرح إمم. كده، لإن في فرق جامعات وصلت لمستوى professional أوي، ابتدت خلاص تبقى برّه الجامعة بتperform في مسرح في وسط البلد روابط على طول في مسرحيات شغالة، فأعتقد إن الفترة الجاية هيبقى في مسرحيات كتير جدًا من غير نجوم، يعني هيبقى شباب فرق مسرح فعلًا، أعتقد الفترة الجاية هيحصل فيها من وجهة نظري كجمهور يعني هيحصل فيها تغيُّر كتير جدًا، لإن هو ابتدى hopefully already. إن شاء الله. أنت بقى لمّا إمم. بتقعد تكتب الحاجات بتاعتك، السكتشات بتاعتك إمم. وكده، إيه الritual بتاعتك؟ يعني هل مثلًا أنت بتستنى الإلهام إمم. ييجي لك زي الكُتّاب لمّا إمم. مثلًا بيعملوا أو بيبقى إمم. عندهم طُرق معيّنة؟ يعني أنا مثلًا باقعد أقرا كتير جدًا في حاجات إمم. مختلفة جدًا، وباقعد أمّا ييجي لي أي فكرة أقعد أكتبها أيوه. مثلًا، عشان أعمل لها development بعد كده. أنت عندك طريقة معيّنة والّا ما أنا هاقول لِك، أنا نوعية الcontent بتاعي إن أنا عندي شخصيات characters ثابتة كانت، آه، وباغيّرهم كل فترة حاجة خلاص قدمت باموّتها يعني، عندي دكتورة جلالة القدر، طبعًا، عندي أنا character باحبها أوي الأمهات على فكرة دكتورة جلالة القدر دي دي على مثلًا واقفة بقى فكرة. لها كتير خلاص وقفت، قعدت آه، سنتين، الأم المصرية خلاص وقفت برضه، كانت آخر فيديو لسه من قريب، عندي شخصية راجل كده لابس بدلة بيتكلم دايمًا مداخلة مع أستاذة لميس الحديدي، بيبقى شخصيات ثابتة، فدايمًا لمّا بيحصل أي حاجة حصلت كده، خبر حصل لذيذ، حاجة حصلت وكده، بتبقى لايقة دايمًا على أي شخصية من دول، فاروح عامل بيها فيديو، وما باكتبش يعني عمري ما باكتب لنفسي، أنا باصوّر، بافتح بتصوّر الكاميرا فيديو على طول. باقعد أجرّبه كذا مرّة مثلًا 3، 4 مرّات لحد ما يضبط وبعدين أروح مصوّره بقى، ما باكتبش لنفسي عمري كده. ما بتقعدش تكتب. أنا باحب الارتجال عامةً أوي. أكيد آه. آه. طيب نيجي بقى للتمثيل، إمم. أنت مثلت كذا حاجة، فقُل لي هو التمثيل بالنسبة لك تجربة والّا ده بقى الحلم اللي أنت عايز توصل له؟ لأ، هو التمثيل الحلم، يعني أنا أصلًا كل حاجة جرّبتها كانت يا إمّا عشان تقرّبني للتمثيل وكل حاجة اتعلّمتها، كانت يا إمّا عشان تقرّبني للتمثيل، يا إمّا عشان تسهّل عليّا الوصول للتمثيل. إمم. وكلّها بتبقى حاجات صعبة يعني، بس كلمة مثلًا الstand up comedy ليها فضل كبير جدًا إنها بتحطّني تحت خانة comedian ديّة تفيدني جدًا، لإن لو محطوط تحت خانة tiktoker مثلًا التمثيل هيبقى صعب، فعشان كده باتحمّل هذا الفن، وعشان كده دايمًا باقول أنا ضيف في هذا الفن، لإني ما أستحقش إني يعني ما أستاهلش إني أقول على نفسي stand up comedian دي شغلانة صعبة جدًا، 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 وأنا برضه أنت داخلها متواضع أوي على فكرة، لأ، بس هو دي بجد بس حقيقة بس لا، لا حقيقي أنت والله. متواضع، ده أنا يعني ساعات باشوف ناس أو باتكلم مع ناس يعني ما وصلوش لحاجة خالص وتلاقيه بيقول لك أنا أصلًا كذا وأنا ده حاجة كويسة، لأ، بس أنا هاقول دي لِك حاجة على حاجة، كويسة، هاقول لِك على إن حاجة الواحد برضه. كمان لمّا بيتواضع أوي بي بيشجّع نَفْسه إنه يشتغل على نَفْسه. ما أنا هاقول لِك يعني ممكن حتى نسيب سؤال التمثيل ثانية ونرجع له، إمم. أنا كنت دخلت في حاجة خطر جدًا، جدًا، جدًا من سنة ونُص كده مثلًا، قعدت جالي ego كاذب، إمم. بجد دي أخطر حاجة كانت ممكن توديني في داهية، اللي هو للحظة كده أوهمت نفسي إني وصلت لحاجة، باكلمِك بجد، حتى لو أنا قاعد مع حد أقول له: "لا يا عم أنا لسه ما عملتش حاجة." بس أنا من جوايا أيوه، شايف إني وصلت لحاجة، الego الكاذب ده كان هيوديني في 60 داهية، طبعًا، برافو أولًا عليك. السعي قَل، التعلُّم قَل. رجعت بقى الحمد لله فُقت كده اللي هو أنا قُلت أنا أصلًا مش هُم بيقولوا أنا جاي من السوشيال ميديا، أنا ما عنديش مانع أقفل كل أكونتاتي وأبدأ من الصفر، ما عنديش مانع. باخُش workshops كتير جدًا من level الbeginners ولمّا الcoach يسألني أنت داخل ليه؟ أقول له عايز أتعلم من أول وجديد، فاهمة؟ فاتبسطت أوي إني تخلّصت من إيه اللي فوّقك؟ لأ ما أعرفش. حسّيت إني اللي باقدّمه
حاجة قدّمت حاجة واحدة 1% كلّه ده شبه ده، شبه ده، شبه ده، أنا ما عملتش حاجة. بس برافو عليك إن أنت عندك الوعي ده، لإنه خلّي آه. بالك ناس كتيرة أوي بتتشد في الليلة دي يعني خلاص كانت وأنا آه، والفكرة إني مثلًا ما هو معلش لمّا نجم كبير يتشد في الليلة دي، ما هو على الأقل ده ego مش كاذب. يعني معلش أنا لمّا ألاقي وهو حتى مش كده، بس لمّا ألاقي super star بيتّنِك مثلًا، إمم، وبيتّنِك عشان ممكن يكون بيتّنِك يقول أنا جاي جهّزوا لي مش عارف إيه واعملوا لي إيه وبتاع، ما هو راجل عَلَم من الأعلام، فده يستاهل، لكن أنا كمان ما استاهلش أعمل حاجة، أصلًا مش تناكة بس ما استاهل أنا ما عملتش حاجة، فكنت آه. هاتسحب سحبة. لأ، ده كويس إن أنت حطيت نَفْسك كده في الحتّة اللي المفروض تبقى فيها، أو حتى لو أقل شوية، عشان طبعًا تpush آه، yourself وعشان أتعلّم. عشان تتعلم، إمم. بالضبط. بس، فدي كانت حاجة خطر جدًا، جدًا. مش عارف أنا إيه اللي دخّلنا في هنا وكان إيه السؤال ده؟ لأ مش مهم، المهم إن إحنا دخلنا في آه. الحتّة دي حلوة ومهمة جدًا إن الناس يعني تسمعها، لإنه الego ده أنا باحسّه إن هو العدو الأول للبني آدم، أو العدو الأول لنجاح البني آدم. طبعًا ده هو حاجة مُدمِّرة، إمم، مُدمِّرة، مُدمِّرة صح، يعني. صح. بس. طيب التمثيل، نرجع تاني. كنا ف فهو حلم باحاول أوصل ليه بكل الطُرق من وأنا طفل يعني ومن وأنا طفل. باطوّر نَفْسي إزاي أو كده عشان ناس كتيرة جدًا بتسأل. أكتر جملة أصلًا بتضايقني في الحياة كُلّها لمّا أصوّر مسلسل مثلًا فينزل على CBC فتلاقي الكومنتات كاتبة هم بتوع السوشيال ميديا بيمثّلوا ليه؟ هو أنا أصلًا ما ب يا د أنا السوشيال ميديا لو عملت لي حاجة في التمثيل هي بتشيل منّي أدوار. يعني ممكن أروح audition رُحت casting عادي تمام، ومترشّح من الcasting ده من ورشة تمثيل خدتها مثلًا، فمساعد المُخرج اختارني، فوصلت خلاص، ييجي حد في القعدة الأخيرة قبل ما يختاروني يقولوا لأ يا عم ده من بتوع السوشيال ميديا، لأ مش عايزينه عايزين fresh face. فاهمة قصدي؟ فهي مُضرّة، الناس لازم تفهم إن السوشيال ميديا مُضرّة، اللي بيكتبوا أنتم بتمثّلوا كده، طَب أنا بامثّل إزاي؟ بس هي مفيدة إن هي بت بت بتظهر ناس أو بتشهر ناس، هي بتشهر وبت و و يعني ما حدش كان هيعرفك طبعًا، من غير السوشيال طبعًا ما ميديا. كانش مخلوق هيعرفني من غير السوشيال ميديا، وهي ليها أكبر فضل عليَّ إن أبقى ماشي في الشارع حد بيسلّم عليَّ، إمم، ييجي لي message حد مبسوط من اللي أنا باعمله وكل ده، بس هي ما عملتليش حاجة في التمثيل. أوكي فهمت أنا قصدك، يعني هي طبعًا حاجة حلوة جدًا، إمم، بالعكس هي عيّشتني حاجة أصل أنا الله أعلم هابقى ممثل والّا لأ يعني، أو هاستقر في التمثيل أو هيفضل ييجي لي أدوار والّا لأ، والله دي حاجة في علم الغيب. فهي خلّتني أعيش شعور إن حد في الشارع بيحبني. بالضبط، وإن حد بيشوف أنا أصل أنا ما بانزّلش أي content غير تمثيل، هو لو فيديو 20 ثانية بامثّل character، فعِشت حاجة أنا عايز أعملها، فهي شكرًا بالضبط، ليها. وكسبت فلوس لمّا عملت إعلانات، لمّا بادخّل في الcontent بتاعي أروح مدخّل product يطلع معايا وكده، فهي كانت حاجة حلوة مش حاجة وحشة، ليها عيوب تانية كتير يعني، بس في التمثيل هي كانت بتعطّل التمثيل، بتعطّلك بتعطّل شوية، التمثيل جدًا. أوكي، أخدت وِرَش من وأنا في أولى جامعة بدأت آخُد وِرَش مع مدربين وِرَش تمثيل، وِرَش تمثيل بأنواعه المختلفة، فيها branches كتير، منها اللي كان كويس جدًا، منها اللي كان حاجات commercial ما لهاش لازمة، منهم ناس أثّروا فيّا وعلّموني حاجات كويسة، ودي اللي كانت منها بتلاقي ورشة في الgroup بتاعها حد بيقول ده في casting كذا نروح، في audition إمم، كذا نروح، مش عارف تفتح إيه. أبواب برضه، بالضبط. وعامةً أي حد في ساعات بقى بتيجي أدوار للواحد تمثيل، فالمُخرج يقول كده بالضبط، أنا عايزك بقى تعمل حاجات زي بتاعة السوشيال ميديا دي وتنزّل بقى الpromo بتاع وكده، وهتعرفي إن هذا العمل أصلًا مش حلو. يعني إمم، هذا العمل مش بيهتمين بالممثل، هيمثل إيه، هو جايب إمم، حد influencer يعمل له دعاية للteaser. فاهمة قصدك فاهمة قصدي؟ فهي لأ، أنا مش السوشيال الcore أو ميديا مش الcontent هو إمم. الشكل من برّه يعني، فبس أsummarize اللي أقوله ده، السوشيال ميديا حلوة جدًا لحد بيقدّم content platform كويس، بس للممثل اللي بيبدأ من السوشيال ميديا هي بتصعب، أوكي، بتصعب جدًا. عشان أنت اتحطيت في حاجة معيّنة، في شكل بالضبط، معيّن، مش شكل الممثل. بالضبط. أوكي، مع إنك أنت بتعمل الcontent بتاعك كُلّه اللي هو تمثيل، تمثيل أساسًا، يعني عمري ما أنت باعمل أصلًا بتreflect من المجتمع شوية بالضبط، characters معيّنة بنقابلهم كل يوم وبتمثّلهم بطريقة مختلفة يعني. بالضبط. وده خلّى بقى إيه، ناس من الfield يتابعوني، إمم، لَفَتّ نظرهم في حاجة، بس لمّا ييجي يعوزني في دور بيقول لي تعالَ اعمل audition، فاروح أعمل audition وبتاع، فساعتها ده حد فعلًا بيدوّر على ممثل يعمل دور، بالضبط، ما بس. هو الaudition ده معناه إنه عايز ممثل، بالضبط. مش عايز مجرد مش عايز مولى اللي هو بيطلع على السوشيال ميديا. بالضبط، اللي هو كده. إمم، بيبقى في دور فاضي كده يقول طَب ما نجيب حد من السوشيال ميديا، الجملة المعروفة يعني، أيوه. حتى سيف زهران وعمر شرقي وكده عارفين الجملة دي كويس أوي، تعبوا منها. آآ لأننا دايمًا بنبقى محطوطين إحنا ال3 كنا كده، شرقي في دلوقتي box. شرقي بيعرف شرقي ممثل إمم، يعني لازم يوصل لحاجة جامدة جدًا، جدًا، جدًا. صح. برضه بيposition نَفْسه في حتّة تانية، سيف زهران نَفْس الحاجة، عنده حاجات كتير الراجل. النهارده الpositioning ده مهم جدًا، لإنه آه، في حاجات كتير على الساحة وفي
أشكال محددة بقت في دماغ الناس لمثلًا السوشيال ميديا زي ما أنت قُلت تيك توكر، influencer ما أعرفش إيه، فالpositioning بتاع البني آدم مهم جدًا هو بس اللي هو يحدد الأول هو عايز إيه وبعدين يضبّط الpositioning الpositioning بتاعه. الناس هي اللي بتحطه، يعني لأ، الناس. بس هو I think نابع من الشخص نَفْسه، يعني إمم، أنت بقى عندك الawareness ده عشان اتلسعت منّه، إمم، أوكي، أنت عشان اتلسعت من طبعًا حتّة إن أنت اتلسعت، هنا، فأنت دلوقتي ضيّعت عايز مني. تposition إمم، نَفْسك في الحتّة الصح. آه، الpositioning عشان أنا I'm coming from a marketing background أصلًا، طبعًا الpositioning هو أساس كل حاجة، هو إمم، اللي بيبيع في الآخر بالضبط خالص يعني. بس فهي ف لعبة بيع ولعبة كل واحد بيظهر نَفْسه إزاي، بس هو في الأول وفي الآخر بقى أيًا كان أنا غلطت في إيه، عملت إيه صح، هو الحلم هو التمثيل، إمم، إن بس. شاء الله هتوصل لحلمك وزيادة. يعني يا رب. إن شاء الله. مين الcomedians الممثلين إمم. أنت مأثّرين فيك أو شايف نَفْسك إن أنت ممكن تبقى زيّهم أو بُصّي، أنا ما باحبش كلمة أبقى زي حد أو حد يبقى زيي، كل واحد ليه ستايله وبتاع، بس في قصص نجاح حلوة أوي نِفْسي أبقى رُبعها، يعني طه دسوقي مثلًا، طه دسوقي إحنا عاملين فيلم مع بعض كان حظك اليوم، بني لذيذ آدم أوي. بني آدم جمال الدنيا يعني فظيع. وبتاع، برضه أكتر حد يضحّكني أنا بقى عبد الرحمن محمد، إمم. هُم كلّهم بيعملوا podcast في أيوه، الشركة دي أيوه. تقريبًا عبد الرحمن محمد ده خطير يعني بيضحّكني يعني لذيذ جدًا. كجمهور بيضحّكني، فنِفْسي يعني أنا نِفْسي يبقى عندي شطارة طه دسوقي واجتهاده هو مجتهد والقبول اللي جدًا عنده فعلًا. وخفة دم عبد الرحمن محمد ده يعني. اضربهم في الخلاط آه، دمه خفيف أوكي. بشكل مش طبيعي لأ يعني. دمه خفيف جدًا، آه، جدًا، جدًا. لأ إن شاء الله توصل لحلمك ده يا رب. وتحققه جدًا. طيب قُل لي بقى كcomedian إيه هي يعني كcomedian بقى مش الحاجات اللي أنت بتعملها، إيه أكتر challenge الcomedian كبني آدم بقى بيقابلها في حياته؟ يعني أنا فكّرت في واحدة وأنا جاية قُلت هل دايمًا الناس متوقعين إنه يبقى لذيذ ومبتسم وبيضحّك وكده؟ إيه أكتر challenge أنت شايفها كcomedian في حياتك؟ بُصّي، في challenge كده حتى هاقول لِك في كذا صعيد، يعني إمم. في الحاجات الاجتماعية خالص، إمم. نفترض مثلًا حد من صحابي أنا نازل مع صحابه، تمام؟ فبيبقى في حاجتين، يا إما في جزء منهم بيتابعك مثلًا من السوشيال ميديا أو راح لِك حفلة ما ضحكش أو كده، فهو كارهِك من قبل ما تقعدي معاه، أوه! تمام؟ ما خدتش آه، بالي من دي. إمم. يا إما حد تاني مبهور إن في حد بيعمل stand up comedy أو content بيضحّك جاي، فأول لمّا تقعدي ب10 دقايق يسأل صاحبه هو ما بيضحّكش ليه؟ ده أكتر حاجة في الدنيا، أنت مالك هادي كده ليه؟ إمم، مع إمم، إن إمم، إحنا إمم. أصلًا بنبقى في يعني بنميل للهدوء، يعني لإن أنتِ أصلًا بتبقي متبهدلة إنِّك طول النهار بتperform فمش عايز مش تperform ممكن. anymore يعني عايز خلاص بقى. أنتِ بتبقي نازلة ساعات يبقى يا ستي عندِك مشاكل في البيت، ونازلة عندِك حفلة ناس قاطعة تذاكر، ولازم تضحّكيهم، ولازم تبقي full energy إمم. وحاجة لأ صح. صعب. دايمًا الناس بتبقى متوقعة منِّك بقى يالّا هتضحّكنا بقى، اللي فين هو النكتة؟ حتى الناس في الإفيه. الشارع والله العظيم كتير جدًا مؤخرًا مش عارف ليه الناس بتقول لي قُل لي إفيه، مش فاهم، مش والله العظيم حاجة غريبة جدًا، يعني مستحيل في الدنيا. تخيّل طول ما أنت ماشي. والله. إمم. وبعدين برضه في مصر في حاجة أو في العالم يعني كُلّه، إن اللي مش بيضحك اللي مش بتضحّكيه مش بتتحوّلي يعني مش بتبقي بالنسبة له حد مش بيضحّكني، لأ أنتِ بتبقي عدوّته، إمم. يعني ما فيش حتّة لأ ده مش بيضحّكني سيبه في حاله، لأ ده عدوّي ماله ما ما بيضحّكنيش ده بيضحكنيش أنا ليه؟ هاشتمه وأسِدّ له الديل لأ هو عامةً إحنا في مصر فعلًا بنvalue أوي حتّة الدم الخفيف. وهي أصلًا، نسبية، أصلًا ك مستحيل حد ك يتّفق ك عليها. كشعب إحنا إمم، بنvalue الحتّة دي جدًا. إمم. وحتى لمّا مثلًا أنا كنت عايشة في دبي كان دايمًا الناس كلّها متوقعة somehow برضه حتى أنا I'm not a comedian يعني أنا واحدة باشتغل في الشركة داخلة الصبح بس أصحابي اللبنانية واللي هم مش مصريين متوقعين إن أنا أبقى مضحكة somehow فاهم قصدي؟ يعني برضه في كده حتّة مذيعة بقى وبتكتبي فين الإفيه؟ أوكي. ولمّا الcomedians أنا باحس إن الكوميدي ساعات أو الstand up comedians في خَط رفيّع أوي، أوي، أوي بين إن أنت تقول حاجة مضحكة وحاجة offensive آه. مسيئة، فاهم قصدي؟ يمكن ده بيبقى لناس أكتر اللي بيعملوا نوع stand up comedy بيinteract فيه مع الناس أكتر إمم. وكده، أنا باقول لِك عشان حتى لسه مش محترف بالصورة الكافية، باخش على المسرح مركّز على الmaterial بتاعتي، باخاف حتى نادرًا ما بinteract مع حد قاعد عشان باخاف تركيزي يروح، عشان باقول لِك لسه أنا لسه في لسه صور بتحاول لسه مش واخد راحتي 100%. فدايمًا الحاجات الoffensive دي باحس بتبقى risk مع اللي بيهزروا مع الناس، يهزر زيادة شوية أو كده، أنا مش باهزر مع الناس، أنا story teller إمم. فباحكي قصص أيوه. حصلت لي،
لكن اللي بيهزروا مع الناس دايمًا بيبقوا في risk لازم ياخدوا بالهم أوي هُم بيقولوا إيه آه. وبيهزروا لغاية فين عشان والقصة دي. أوحش شعور في الدنيا لمّا حد بيبقى متضايق بعد الحفلة عامةً، أكيد. يعني أوحش شعور في الدنيا، إن أنت يبقى تoffend شيلان حد. هَم كده. أيوه. طب إيه بقى الtip اللي ممكن تدّيها لناس أنا عارفة إن أنت ما بتحبش واضح إن أنت تدّي نصايح وtips والحاجات دي، خالص واضح أنا أوي، محتاج أوكي، كل نصيحة. بس عايزة أقول برضه أنت عندك خبرة إمم. عن ناس تانية، تجارب. أوكي، تجارب، آه. خلّينا نقول تجارب، أوكي ماشي. أولًا إزاي الواحد يعرف إن هو comedian لإن زي ما إحنا قُلنا من إمم. شوية إن الشعب كُلّه أصلًا إمم. عنده تجاربه في التهريج والضحك وكده، فإزاي أعرف إن أنا دمي خفيف كشخص وإن أنا لأ، أنا comedian وperformer فاهم قصدي؟ أحلى حاجة في الstand up comedy إن هو مجال في مصر لسه ما دخلش فيه الوسايط، لسه ما دخلش إمم، فيه صعوبة الدخول ليه، لسه ما دخلش فيه الحاجات دي كلّها. أي حد حاسس نَفْسه عايز يبقى stand up comedian ما قدّامه مليون event open mic في comedy ممكن bunkers يجرّب، بيعملوا open mic، كنافة بيعمل open mics، هيبعت message هيدخّلوه قدّامه 5 دقايق قدّامه جمهور، ما فيهاش بقى لسه ما فيهاش ما فيهاش حاجة ما فيهاش وسايط أو كده، ممكن آه. يجرّب براحته شوية يجرّب ده ولو لو ما هو لو قعد يطوّر نَفْسه على فكرة أنا فضلت أنزل 5 دقايق، 5 دقايق، 5 دقايق open events open mics، open mics، open mics ومنها يعني أنا بادئ في الstand up comedy برضه من أكيد كانت السوشيال ميديا ليها فايدة إن أنا باعرف طبعًا، أبيع تذاكر كويس، بابيع تذاكر كويس، بس في الأول وفي الآخر اللي جايين دول ما هو لازم يضحكوا، ما فيهاش بالضبط، مش لازم هيجاملوني. لأ مش هيجاملوك، آه. أنا باشوف الopen mics زي ما أنا بدأت بالopen mics يعني. إمم، بس، وده على فكرة دايمًا بالذات في الموضوع دوّة أي حد بيبعت لي message إن هو عايز يجرّب، باوصّله على طول بحد من اللي بيعملوا open mics على طول يعني. برافو. طيب إيه الproject اللي أنت بتشتغل عليه دلوقتي؟ أنا بقى لي قُرب السَنة كده عملت زي career shift في الكتابة، الموضوع بدأ إن أنا كنت شغّال على freelance project إعلاني يعني لcompound مشهور، فجات لي فكرة ليهم وبعدين هاقدّمها خلاص، قُلت لأ الفكرة دي أنا عايزها تبقى مسلسل. طَب أنا مش باعرف أكتب مسلسل خالص، ده حاجة وده حاجة تانية خالص، كتابة الcontent والسكتشات والإعلانات لأ مختلفة مختلفة طبعًا، خالص وبتاع، فبقيت معايا الفكرة دي. اللي كان ليّا مكالمة مع أيمن وطّار نصحني كتير جدًا، بصراحة الراجل ادّاني وقت يعني الحد ده حاجة نادرة، طبعًا. ادّاني ساعة مكالمة هو ساعة الوقت وينصحني. ده أصلًا أغلى عُملة. يعني بصراحة إن أنا كنت عايز أبيع الفكرة إمم، بس، وبعد كده خلاص دخلت قُلت أنا عايز أدّي الفكرة دي لأي مُنتج وبس ويجيب head writer بس على شرط، أبقى تحت الhead writer ده أتعلّم، وحصل فعلًا. برافو. مُنتج جاب head writer وتحته وأنا تحته مُجبر إجباري، ده إن أنا ده شرطي الوحيد أتعلّم. فبقيت أتعلّم، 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 واللي باتعلّمه من المسلسل ده لإن هو لسه شغّال الكتابة لإن هو مسلسل صعب كتابته، فيه إمم، خيال كتير يعني، إمم، باطبّقه في فيلم بقى لوحدي باكتبه لوحدي، أنا طبعًا وصديقي أحمد الروبي يعني، معايا إمم. في المسلسل ومعايا في الفيلم. برافو إن شاء الله فده يكسّروا الدنيا. الحاجتين الجداد اللي أنا شغّال عليهم، وحاجات تمثيل بقى كنت باعمل مسلسل في رمضان. أنا إمم، في حاجة برضه إن أنا حظّي وِحِش في التمثيل يعني، حظّي وِحِش دايمًا يعني إمم. كنت باعمل أحلى دور عملته في حياتي كان مسلسل مع دنيا سمير غانم، حد جميل يعني، حد ما دنيا شاء الله عليها جميلة. والله يعني دي ما فيش زيّها، إمم. التواضع واللذاذة. فظيعة، باحبها آه، أوي، أوي. والمسلسل وقف كانت ظروف الكورونا ساعتها إمم. كده، فالمسلسل وقف ما نزلش، وكنت عامل فيه دور حلو أوي. ما نزلش لغاية دلوقتي؟ لا، لأ مش مش هينزل خلاص، إمم، وأعتقد يعني الله أعلم. وبعد كده برضه كنت عملت في فيلم أحمد حلمي الأخير، كان عندي إمم. sequence لذيذ كده، كنت نايم في رمضان لقيت الموبايل بيرن لقيته هو أحمد حلمي بيعتذر لي إن الدور اتمنتج. ياه! كده، فهي إمم، بتبقى حاجات كده بس بس. معلش لأ، أنا بقى عمري ما لأ، باتضايق. لأ overtime ممكن بعد شوية، بعد بقى 10 سنين ما دي تقول بتبقى لي كده. الحمد لله إن هو ما طلعش البتاع ده عشان كان هيأثّر. يعني بجد لأ، بس ما هو ما يعني تعرفش أنا يعني عمري ما ما باتضايق يعني تعرفش. في الحاجات دي، بس هي ماشية ببطء يعني لأ شوية. ما تتضايقش خالص وما تقولش إن أنت حظك وِحِش. لأ، أنا طبعًا حظي أنت حلو أنت لأ مش مش قصدي عشان بس ده كده عشان التوازن ده بقى. ما تجذبش لنفسك الحظ الوِحِش فعلًا. فعلًا. لأ، أنا مش باقول كده بالعكس هو أنا فعليًا ربنا كريم جدًا يعني، إن أنا الحمد زي ما لله. قُلت لِك عِشت كل حاجة كنت عايز أعيشها، وجرّبت إمم، أقف قدّام كاميرا، جرّبت أقعد في كرفان، حاجات إمم، عمري ما كنت أحلم بيها أصلًا. إمم. فربنا كريم، قصدي يعني بس الموضوع ساعات بيبقى فيه بس ساعات بعض بيبقى في العقبات حتّة كده، عقبات كده بس حتى كنت باعمل مسلسل في رمضان ده ما لحقناش نخلّصه بس باكمّله إمم. تقريبًا المنتجين يبدأوا يخافوا منّي بقى. اللي هو الولد ده آه. أوكي.
طب أنت بتشوف إن الكوميديا ممكن يبقى ليها رسالة؟ أنا فاهمة طبعًا إن الضحك في حد ذاته ده حاجة إمم، كويسة وكده، بس باحس أوي إن الكوميديا ساعات بتعمل برمجة للبني آدمين في دماغهم من غير ما يحسّوا لحاجات يعملوها وحاجات يتفادوها، إمم، فاهم قصدي؟ إمم. فأنت شايف إن هي الكوميديا أصلًا ممكن تبقى رسالة أو يبقى ليها message كده يعني هاقول لِك كويسة من حاجة، وراها؟ هاقول لِك حاجة، إمم، باشوف إن وبرضه دي من وجهة نظر جمهور، إن الفيلم والمسلسل ما ينفعش تبقى رسالته الضحك بس، إمم، لازم يبقى في حاجة حتى لو حاجة تافهة صغيّرة، صغيّرة أوي، رسالة بجد اللي هي ساذجة، اللي هو احترم أهلك، إمم، حاجة اللي هو تقولي إحنا أطفال يا عم والّا إيه، بس هي أوتوماتيك لو الفيلم بيدور دي فعلًا الرسالة بتاعته هتبقى هي الرسالة بتاعته، صح، لكن الcontent creation اللي هو الدقيقة وال40 ثانية وكده، هو أنا بالنسبة لي رسالتي فيها إن حد بيسكرول نايم كده جات حاجة تخلّيه يبتسم، أنا بالنسبة لي دي رسالة، إمم، وهي فعلًا كان ليها تأثير من أحلى المواقف اللي حصلت لي في حياتي اللي أثبت لي إن ده رسالة فعلًا، الضحك رسالة، هو كان ساعة كورونا لمّا كان في مستشفيات عزل وكده، بعتت لي مرات دكتور من أزحم مستشفى عزل في إنجلترا، إمم، بتقول لي إن الدكاترة المصريين في المستشفى بعد كل يوم صعب بيفتحوا فيديوهات دكتورة جلالة القدر يتفرّجوا عليها ودي إمم. بتهوّن عليهم وكده، فدي رسالة، لأ طبعًا، لو حد طبعًا. ابتسم دي رسالة هو على قد الفيديو، الضحك والابتسامة عامةً لأ، هو مهم، هو على قد مهم. الفيديو، ساعات باعمل حاجات فيها رسايل تافهة كده من أبقى مش عارف الناس بتبقى شايفاها والّا لأ، يعني أمّا لأ، باعمل الناس بتشوف كل حاجة بس مش حتى ساعات بيشوفوها بوعي، ما هي بس بتبقى بتروح كده، في اللاوعي، يعني إن هو إيه، إمم، أنا بتشوف حاجة زي مثلًا إمم. دكتورة جالة لأ، أنا بالنسبة لي مثلًا دي بتمثّل فئة معيّنة من الدكاترة اللي هم يعني متعصبين دكاترة شوية يا دكتورة بيدّوا جلالة القدر بالنسبة لي كان ليها رسالة، بجد ليها رسالة، هي آه، بتعكس حاجات في نظام التعليم، بالضبط. بتعكس حاجات في قلة ذوق ساعات الطلبة مع الدكاترة، ي و بتعبّر عن الطلبة، والدكتورة نفسها لمّا بتشوفه ساعات بتقول إيه ده هو أنا كنت باعمل كده أنا قاسية كده، إمم. فتقول لي إيه الدكتورة نفسها تيجي تقول لي لأ أنا بقيت أخاف أبقى دكتورة جلالة القدر، ودي رسالة والله هي بقت طبعًا، خايفة تبقى دي اللي هي أكبر الشخص رسالة، الرزلة، دي أكبر رسالة ف أصلًا، لإن كمية الناس اللي كمان اللي بيشوفوك كتير أوي من السِن ده، اللي هو بيتأثّر أساسًا. ما هو عشان كده الواحد ي دايمًا بقى بيبقى خايف يعني أنا عندي ما أعملش رسالة في الفيديو، ممكن فيديو يعدّي من غير رسالة، بس أهم حاجة ما يبقاش في حاجة بقى إيه، سلبية. لفظ، تصرُّف، إمم. السلبية دي بقى هي ال اللي لمّا الفيديو يبقى من غير رسالة وهدفه الضحك مش مشكلة، بس إنه يأثّر بقى إن حد يعمل حاجة غلط موافقاك مليون في دي المِيّة، دي صعبة أوي، ما موافقاك أقدرش مليون في أتحمّل المِيّة، بس مسؤوليتها برافو يعني. عليك أنت عندك مسؤولية برضه تجاه الناس، يعني مش ماشي في بس أنا برضه الحياة على محظوظ إن هُبطة نوعية كده. الcontent بتاعي بعيدًا بعيد أصلًا إن هو يكون فيه شتيمة، مش عمري ما بابقى عايز أشيل منّه يعني، لإن هو ما لأ، فيهوش بس أصلًا. في ناس بتقحم حاجات ما لهاش دعوة، آه. يعني في ناس و أصلًا مش محتاج يشتم وبيشتم برضه ودي كانت يعني. غلطة منّي على فكرة في الstand up comedy ساعات كان عندي حاجات فيها مش إيحاءات يعني حتى ما توصلش لدرجة إيحاءات، بس ممكن تزعج حد معيّن يعني مش لفظ ما وصلتش لدرجة لفظ وبتاع، وبعدين قُلت ليه لازمته، إيه لازمته؟ بقيت أقولها باقولها في أماكن معيّنة اللي هي بيبقى فيها ناس أنا متأكد ماشي إنها أوكي، يعني بس ما تبقاش حاجة عامة عامة الواحد بشكل بيتعلّم يعني وأكيد الواحد بيغلط أكيد، ما هو آه، بس الفرق بقى إن في ناس شغّالة في الغلط وفي ناس بتقول طَب بالضبط أرجع سينما كده. والاعتذار هو أهم حاجة يعني عامةً. بالضبط، بالضبط، بالضبط. طيب في أي حاجة أنت لمّا بتبُص كده لورا في حياتك بتحس إن أنت عايز تغيّرها أو بتحس إن أنت يا ريت الموقف ده ممكن أمحيه أو العكس، يا ريتني في الموقف ده عملت حاجة أنا كان المفروض إمم. أعملها ما عملتهاش؟ في الشغل in general في ممكن تجاوب في أي حتّة في حياتك أنت حُر. طب هاقول لِك في الشغل عامةً أكيد بيبقى في حاجات كان المفروض أوافق عليها شغل أعمله إمم، ورفضته، بسبب حتّة الego الكاذب دي لمّا كانت موجودة، وساعات حاجات وافقت أعملها وهي كانت وحشة أوي وأنا عارف إنها وحشة، و لمّا باقبل brief collaboration مع product معيّن ويمشّي كلامه على الcontent بتاعي إن هو أصل أنا غيّر دايمًا حاجة باحب معيّنة أو الminimal اعملها. branding خالص، اللي هو الفيديو يبقى ماشي كده، فساعات client يقول لي لأ عايز أزوّد فيبوّظ لي الcontent وأنا أوافق، ده كده إمم، باحس إن أنا بِعت الcontent بتاعي ده. باتضايق جدًا، كل دي حاجات نِفْسي أصلّحها يعني. في الحياة ما باندمش على حاجة يعني، باتعلّم وخلاص ما أحسن. باندمش. بس يعني دي ما أعتقدش إنّي ندمان على حاجة يعني، good بس ده أو أهم حاجة عايز حاجة. أصلّحها اتبسطت جدًا بالكلام معاك. أنا اللي اتبسطت والله جدًا. أنا حاسس إن thank you. أنا هابقى رغاي أوي والله لا، لا، أنت بس مش رغاي خالص على فكرة، أنت ليه والله حاسس إن أنت رغاي؟ بقى عندي كده ده من رضوان بقى اللي بيدرّبني ارتجال دلوقتي، بيقول لي الجملة قيّمة وحاجات كده. بس ده كويس، آه ده كويس كويس، كويس. هيخلّيك على الأقل يعني
فعلًا آه، حتّة إن الواحد يبقى بيقول حاجات أقل آه، وليها value أكبر برضه مهمة. بدل ما باقعد أهبّل. كلنا بنعمل عادي. thank you لأ ميرسي. شكرًا جدًا، جدًا، اتبسطت، ويا جماعة هابقى أنزّل لكم لمّا أقرا الكتاب بقى، شوف جاي لي كتابين 3 أرجوك. كده. أرجوك. شكرًا جدًا، جدًا. thank you. تابعونا على منصات البودكاست واليوتيوب وقولوا لنا إيه رأيكم في الحلقة.